النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن صحابي جليل. هنتكلم عن واحد من العشر المبشرين بالجنة اللي قال عنه الرسول سيف من سيوف الله. هنتكلم عن مين؟ هنتكلم عن خالد بن الوليد. نسمي الله ونصلي على رسول الله. أول حاجة كده، خالد بن الوليد اسمه خالد بن الوليد ابن المغيرة ابن عبد الله ابن مخزوم ابن يقظة ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب. وكان يكنى بأبي سليمان. أمه هي لبابة بنت الحارث. خالته كانت مين؟ كانت أم المؤمنين رضي الله عنها، زوجة النبي السيدة ميمونة بنت الحارث. مدح الرسول عليه الصلاة والسلام قائلا: نعم عبد الله خالد بن الوليد، سيف من سيوف الله. أما عن إسلامه فكان إسلامه قبل فتح مكة. كان والده اسمه كان الوليد بن المغيرة، وكان سيدا في قريش وتلقب بريحانة قريش. يلتقي نسبه مع الرسول صلى الله عليه وسلم بمرة ابن كعب. كان خالد بن الوليد كان حريص جدا ان هو يعلم عياله الفروسية والحروب واستخدام الأسلحة. وكان خالد بن الوليد قبل إسلامه من أشد أعداء للإسلام وللنبي عليه الصلاة والسلام. آه، كان من أشد الأعداء للنبي عليه الصلاة والسلام. ده كان قبل الإسلام. أما عن صفاته، كان خالد بن الوليد يتميز بالجود والكرم، واشتهر بالكرم والعطاء، فكان بيدي الهدايا لأشراف العرب. وكان بعد إسلامه كان بيفضل الناس على نفسه، طبعا في نيل الأجر والثواب من الله. وكان خالد بن الوليد يتميز بالقوة، وكان بيتميز بالشجاعة. لو اتكلمنا ازاي أسلم خالد بن الوليد، خالد بن الوليد أسلم لما أخوه بعت له رسالة بيقول له إن الرسول عليه الصلاة والسلام بيسأل عنك، وإن بيقول إن الأحسن إن أنت تبقى في صفوف المسلمين بدل ما تكون في صفوف المشركين. فعلى طول خالد بن الوليد خد فرسه واتجه إلى المدينة. ولما اتجه المدينة ما راحش لوحده، خد معاه مين؟ خد معاه عمرو بن العاص وعثمان بن طلحة بن أبي طلحة. ووصلوا على طول للنبي. واليوم ده كان يوم كان كان في شهر صفر سنة 8 هجريا. راحوا سلموا على النبي عليه الصلاة والسلام. سلم على النبي والنبي سلم عليهم، وطلب منه خالد بن الوليد إنه يستغفر له. فالرسول عليه الصلاة والسلام استغفر له وأعلن إسلامه قدام النبي. وده كان سنة 8 هجرية. كان وقتها خالد بن الوليد عنده 40 سنة. خالد بن الوليد شارك في حوالي 100 غزوة ومعركة، من ضمنهم غزوة مؤتة. غزوة مؤتة شارك فيها خالد بن الوليد وكان أحد الجنود. وبعد ما توفى الثلاثة القادة في المعركة، سلمت الراية لخالد بن الوليد. لما سلمت الراية لخالد بن الوليد، حاول إخراج المسلمين من القتال بأقل الخسائر. فعمل عمل حاجة حلوة جدا، أعاد ترتيب الجيش. طبعا زي ما قلنا إن الحرب خدعة. فخالد بن الوليد عمل وهم العدو إن هو وصل لهم مدد كبير جدا من المسلمين. فعمل خالد بن الوليد؟ خلى الفئة اللي في اليمين في الشمال، والفئة اللي في الشمال في اليمين، واللي قدام ورا. طب هو عمل كده ليه؟ عشان يوهم العدو ان وصل لهم عدد كبير من المسلمين، وصلوا لهم. التانيين يحسوا ان الجيش كتر، فيعملوا فيبقى يحصل لهم توتر. تمام. زي ما قلنا ان خالد بن الوليد شارك في حوالي 100 غزوة ومعركة، زي نقول بعض منها زي فتح مكة، غزوة مؤتة، غزوة حنين، معركة دومة الجندل، معركة اليرموك، يوم اليمامة، يوم مقتل مسيلمة، حروب المرتدين، ذات السلاسل، المزار، فتوحات العراق والشام، معارك دمشق وحمص. وكمان هنقول خالد بن الوليد ساعة وفاته كان بيبكي جامد جدا. كان بيبكي ليه؟ مش لأنه إن هو هيموت وهو بيبكي على فراق الدنيا، لا، بل بالعكس. انتوا عارفين بيبكي ليه؟ خالد بن الوليد بيبكي لأنه بيموت مريضا على فراشه، لا شهيدا في المعارك والغزوات. تتخيلين إن هو بيبكي عشان خاطر إن هو هيموت على فراشه؟ طب مات إمتى؟ مات 21 هجريا. يقال إن هو مات في حمص، يقال إن هو مات في المدينة، والله أعلم.
مات في عهد الخليفة عمر بن الخطاب، وهو كان عنده ساعتها 55 سنة. رحم الله خالد بن الوليد. لو شايفين إن ده محتوى مفيد، ياريت متنسوش تدعموه بلايك وشير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.